السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اجيو تشوفوا معايا الطرقات والبنيات التحتية كيفاش دايرة، اجيو تشوفوا معايا التجهيز، اجيو تشوفوا معايا مدينة الصخيرات والسكن الجديد، خصوصا مشروع الرياحين. اجيو تشوفوا معايا الطرقات والبنية التحتية والتروطوار والقوادس اللي حفروا والروكارات. اجيو تشوفوا معايا الفضيحة كيفاش دايرة، اجيو تشوفوا المصائب اللي كتوقع هنايا في هاد المشروع هذا. ملي كتشوف هاد الشيء هذا كتولي مهدد بالانهيار، يعني العمارة او الشقة اللي ساكن فيها او العمارة بصفة عامة او المشروع بالكل ديالو كتولي مهدد. كتقول يعني فين ساكن انا فين ساكن. شوفوا معايا الكوارث والخدمة اللي كيديروا هاد الناس والتجهيز اللي كيديروا هاد الناس والخدمة اللي كيديروا في هاد البلاد هادي. يعني الغش شي حاجة اكثر من الغش. شوفوا معايا مزيان وغادي نتفاهموا. اجيو تشوفوا معايا عاوتاني هنا، شوفوا الطرقات كلهم مهددين بالانهيار. يعني الامطار الاخيرة اللي هبت على بلادنا هاد الايام الماضية بينت العيوب ديال هاد المشروع هذا، بالاخص هاد المشروع. شوفوا التروطوار كيفاش داير، يعني واش هاد الشيء ما مكومباكتينوش مزيان، واش هاد الشيء ما عندوش مراقب ولا محاسب. يعني فينا هي دور المراقبة، فينا هي دور المسؤولية، فينا هي ربط المسؤولية بالمحاسبه. يعني كاينين عندنا مافيات كيتصرفوا كي بغاو، عندنا مافيات في البلاد كيتصرفوا كي بغاو. شوفوا معايا هاد الروكارات كيفاش دايرين، ها نتوما حسكوهم وخلاوهم هكاك. يعني جات هاد الامطار، شوفوا معايا كيفاش طايح. يعني هادشي راه كله غادي يعمر، هاد القوادس راه كلهم غيعمروا، المدينة راه غادا تولي في واحد الحالة سيئه. تبنات مدينة قد الخلا، مدينة قد الخلا تبنات، وشوفوا الخدمة كي دايرة. بيني وبينكم هادشي واش يتقبلوا ولا ما يتقبلوا، واش يتقبلوا العقل. بيني وبينكم واش هاد البلاد غتنظم كاس العالم. انا كنهضر وكنهضر بحرقه، ما كنهضرش غير هكاك. شوفوا معايا الحقائق، شوفوا معايا الحقيقة، شي حاجة ملموسة، رسالة للجميع.